sciences de gestion comptable غادي تشوفوا كاين le même programme. كاين واحد لو بروغرام دو دروا هو لجميع المسالك. لا TVA. Alors la comptabilisation قلت هي اللي كتهمنا. Donc باش نديروا la comptabilisation غادي نشوفوا un exemple, soit la facture suivante. Alors faites la facture ID. Vous avez le fournisseur ou le vendeur est une entreprise appelée Cotef. Numéro de la facture 19, on va dire facture numéro 19, doit au client Benani. Ou la date de, je m'excuse, la date de la facture c'est le 29 octobre 2019. Et vous avez ici le règlement dans 3 mois. Très bien. Vous avez un montant brut de 25 000 dirhams, une remise de 10%, les réductions commerciales, une remise de 10%, donc باش نحسبوا هاد لا remise هادي ديال 2500 درهم هي 10% اللي هو لو طو دو لا ريدكسيون 10% مضروبه في لو مونطون بروت اذا 25000 مضروبه في 10% راه هي 2500. دابا غادي نجيو نقصوا 2500 حيتاش سي اون ريدكسيون غنقصوها من لو مونطون بروت اذا 25000 ناقص 2500 كتساوي لو نيت كوميرسيال اللي هو 22500. دابا غادي نجيو لو كالكول دو لا TVA. قلنا لا TVA سي اون ماجوراسيون يعني كتزاد على لو كليون ماشي غادي تنقص له من لو بري ولكن غادي تزاد على لو كليون. اذا 22500 اللي هو لو نيت كوميرسيال عليه باش غادي نابليكيو لا TVA او طو دو 20%. اذا 22500 غادي نضربوها في 20% غتخرج لينا 4500. هذا سي لو مونطون دو لا TVA. دابا شنو غادي نديرو؟ غنديرو 22500 غنزيدو عليها 4500 ديال لا TVA غادي يخرج لينا لو نيت ا بيي TTC تو تاكس كومبريز اللي هو 27000. شنو غادي خصنا نديرو؟ اذا في لي فاكتور كنديرو لا بريزونطاسيون دو لا فاكتور. دوزيام ايتاب كنديرو لونجسترومون او جورنال. غنشوفو دابا لونجسترومون او جورنال كيفاش غادي يدار. Voilà, donc on a un enregistrement غادي يكون chez le fournisseur. كيفاش غادي يسجل le fournisseur هاد لا فاكتور هادي حيتاش بالنسبه لو فورنيسور كنشوفو توجور واش il s'agit d'une charge ou d'un produit pour les deux parties. وهنا عاوتاني كيكون achat et vente. اذا بالنسبه لو فورنيسور وشنو كيدير لو فورنيسور؟ il vend. كاينه une vente de marchandises. حنا غنقولوا il s'agit des marchandises. Donc le fournisseur vend des marchandises. C'est un produit pour lui. هادشي اللي غنديرو في l'enregistrement au journal. Première chose, la date de l'opération. Et on commence par le débit. بالنسبة لو journal غنبداو بلي comptes à débiter. إذا بالنسبة لهاد لو fournisseur كيفاش غادي يكون l'enregistrement؟ يعني غادي نبداو بلي comptes à débiter. D'accord. عاد غندوزو لي comptes à créditer. اذا هنا بالنسبه لو فورنيسور هاد لا فونت هادي واش دارت باغ اكزومبل اون اسبيس ولا بار شيك بانكير ولا كيفاش غادي يكون لو موين دو ريغلومون. هادشي اللي غادي نديرو او ديبي حيتاش لو كان باعها باغ اكزومبل اون كونتربارتي دان شيك بانكير ولا دو لاسبيس في هاد الحاله هادي غادي يكون في الديبي. غادي يكون في الديبي شنو؟ لو كونت بانك او كاس. ولكن لا فونت راها ا كريدي حيتاش عندكم ريغلومون dans 3 mois. عليها غادي نديرو au débit quoi? Le compte client. Le compte client au débit le montant du net à payer TTC. يعني إلا كان عندي في الديبي في هاد ليكريتور هادي عندي في الديبي لو كونت كليون وفيه 27000 درهم اللي هو لو مونطون ديبيتي. هادشي كيعني بأنني كنتسال لو كليون ديالي 27000 درهم. وهادشي اللي كاين في لا فاكتور. لو كليون غادي خصو يخلصنا بشحال؟ ب 27000 درهم اللي فيها كلشي. فيها لو مونطون ديال لا مارشانديز نت دو لا ريدكسيون كوميرسيال زائد لا TVA اللي هي الى عقلتو 4500. دونك ها هو لو كونط ا ديبيتي. داكور. دونك لو كان عندنا باغ اكزومبل اون بارتي اي بايي او كونطون وعندنا اون بارتي ا كريدي في هذه الحاله غادي يكون
le compte client مع un compte de trésorerie بحال la caisse ou la banque. Alors غادي يجي le premier compte à créditer هو le compte vente de marchandises 22500 اللي هو شنو لو نت كوميرسيال. 22500 سي لو نت كوميرسيال. ما غاديش ناخدو لو مونطون بروت اللي كان 25000. ما غاديش ناخدو 25000 ولكن غناخدو لو ديرنيي نت كوميرسيال. علاش؟ حيتاش au niveau des factures droits les réductions commerciales ne se comptabilisent pas. D'accord? ما كناخدوش en considération في la facture droit. ما كناخدوش en considération lors de l'enregistrement au journal de quoi? Des réductions commerciales. حيتاش كاين un compte ولا كاينين des comptes ديال les réductions commerciales كيتسموا des comptes soustractifs ولكن غادي نشوفوهم فين في la facture à voir. مازال ما وصلناش لا فاكتور ولا لي فاكتور افوار. اي دونك نشوفوا دابا لو جورنال تاعنا مازال ما كملناش، مازال ما وصلناش ليكيليبر، حيتاش قلنا لو كليون غادي يخلصنا في 27000 درهم الوغ كو لو بري دو فونت دو مارشانديز اللي درنا هو 22500. ولكن شنو باقي مازال؟ راه كاين الفرق هنا ما بين هاد لي دو مونطون اللي هو الفرق شنو هو؟ سي لا تي في. هاد لا تي في هادي collecté auprès du client. شنو قلنا قبيله في لو برينسيپ؟ اون TVA collectée بالنسبه لونتربريز جمعات غادي تجمع لا TVA من عند لو كليون، ولا واخا هو دابا هنا il s'agit d'une vente à crédit وكاين لي ريجيم دو TVA واش ريجيم دو لونكيسمون ولا ريجيم دي ديبي. دونك بالنسبه لينا حنا دابا ما غندخلوش في هذا الشيء، ولكن كنقولوا بانه لو كليون نهار غادي يجي يخلصنا غادي يخلصنا يعطينا 27000 درهم، وحنا شحال بعنا 22500. ولكن هو مازال غادي يخلص لينا اكثر بشحال ب 4500. الفرق هو 4500 سي لا تي في. داكوغ هاد لا تي في هادي اللي غنجمعوها من عند لو كليون قلنا واش سي اون ديت دو لونتربريز انفير ليتا ولا غتكون اون كريونس دو لونتربريز سور ليتا. هنا il s'agit d'une dette، غادي تكون اون ديت de l'entreprise envers l'État. يعني هذه التي هذه راه ماشي ان برودوي، ما غاديش يدخل مع لي برودوي، ولكن غتكون اون ديت enregistrée au compte 4455 état TVA facturé. إذا la rubrique 44 راه سي la rubrique des dettes du passif circulant، وهكذا كيدار l'enregistrement de la TVA. إذا toujours فاش كتكون une opération de vente كتكون معاها لا تيفيا بحال هكذا، لا تيفيا فاكتوري لو كونط نتاعها 4455 4500 في ليكزومبل نتاعنا. اي لو ليبلي دو لوبيراسيون سي فاكتور نيميرو 19. غادي نشوفو دابا لا كونطابيليزاسيون شي لو كليون بناني. بالنسبه لو كليون بناني الا كانت عنده بيان سور اون اونتربريز وكانت عنده اون كونطابيليتي، كيفاش غادي يدير باش يدير لونغوجيسترومون؟ هو بالنسبه ليه هو بناني هو يساجي في هاد لوبيراسيون يساجي داشا دو مارشانديز، هو عليه اون شارج حيتاش مشى خدا دي مارشانديز. دونك لا شارج هي اشا دو مارشانديز. دونك لا دات دو لوبيراسيون ها هي لا بروميير ولا لو بروميير كونت achat de marchandises. Le montant c'est 22500. D'accord? En plus, il doit payer. En plus des 22500, il doit payer. Monsieur Benani, خصو يخلص لا TVA حتى هي، خصو يخلص لا TVA. الوغ هاد لا TVA اللي غادي يخلصها مسيو بناني وغادي يعطيها لو فورنيسور نتاعو ماشي اون شارج بالنسبه ليه هو، ماشي اون شارج، ولكن كتسمى اون كريونس. في هاد الحاله هادي لا TVA راها سي اون كريونس، يعني بناني كيولي كيتسال للدوله، كيقول للدوله راني حتى انا راني مشيت خلصت دي فورنيسور عطيتهم لا تيفيا، راه هذيك لا تيفيا اللي عطيتهم كتسمى اون تيفيا ريكوبيرابل. لا تيفيا ريكوبيرابل راه من حقي انني نسترجعها، من حقي انني ندير واحد فاش غندير لا ديكلاراسيون ديالي ديال لا تيفيا كناخذ لا تيفيا كوليكتي هي اللي خصني نعطي للدوله. لا تيفيا اللي جمعت من عند لي كليون ماشي ديالي، ماشي من حقي انني نخليها عندي في لاكيس باغ اكزومبل، خصني نعاود نعطيها للدوله. ولكن قبل ما نعطي للدوله لا تيفيا اللي جمعت كنقول للدوله راه حتى انا عطيت لا تيفيا
عطيت لا TVA لي فورنيسور نتاوعي وعليها هاد لا TVA اللي كنعطيو لي فورنيسور كتسمى اون TVA récupérable وكتسجل في ان كونت دو لا روبريك 34 اللي هي créance de l'actif circulant 34,55. Normalement, le compte SMITO est à TVA récupérable. Le compte principal, يعني 34 55. يعني هذا c'est le compte, on va dire, c'est le compte parallèle, c'est le compte parallèle de l'autre compte اللي هو 44 55. هنا عندنا 34 55. إذا كما كتلاحظوا كاينه on va dire un parallélisme, كاين un parallélisme entre les deux comptes. هذا c'est un compte de créance, le premier c'est un compte de dette يعني 34 55 الاخر 44 55 ولكن هنا في le compte état TVA récupérable عندنا un compte divisionnaire à 5 chiffres اللي هو شنو état TVA récupérable sur charge كنزيدو le numéro 2 ولا le chiffre 2 en 5e position حيتاش كاينه la TVA récupérable sur immobilisation lors de l'acquisition des immobilisations par exemple lors de l'achat d'un matériel de transport les entreprises enregistrent la TVA au compte 34 551 état TVA récupérable sur immobilisation ولكن إلا خدينا غير لو كونت برينسيبال راه ليكريتور صحيحه يمكن من الأحسن أننا نبريسيزيو علاش حيتاش هنا il s'agit d'une charge خصنا نديرو معاها لو كونت دو TVA récupérable sur charge لو مونطو راه هو 4500 ومن بعد غادي يبقى لنا لو كونت fournisseur à créditer حيتاش علاش بالنسبه لمسيو بناني عنده اون ديت envers son fournisseur اللي هو كوتيف عنده اون ديت envers son fournisseur كوتيف de 27000 dirhams غيبقى لنا اللي بولي سي فاكتور numéro 19. On passe à autre chose.